ليه في شركات محتواها بسيط جدًا ولكن بتحقق مبيعات ضخمة جدًا، جدًا، جدًا رغم إن هم لسه بادئين. أنا محمود حسن وده برنامج إعلان ملوِّن بنتكلم فيه في حاجات كتير أوي ليها علاقة بالإعلانات والتسويق. أغلب الشركات دلوقتي بقت بتعتمد على فكرة الstory telling أو الحكي في إزاي نشرح الbusiness بتاعنا بيشتغل إزاي، plus إنه بيعملوا حاجة اسمها الbehind the scenes أو ما خلف الكواليس، إزاي بنشتغل، إزاي بنحضّر أوردرات، إزاي بيحصل لنا مشاكل في الشغل وإزاي بنحلها. فده بيخلّيهم أقرب بشكل كبير جدًا للجماهير بتاعتهم، وده بيفرق معاهم على المدى الطويل في إن هم بيبنوا قاعدة جماهيرية كبيرة جدًا، جدًا من السوشيال ميديا. غير إن في براندات تانية بتقدر أو شركات تانية بتقدر إن هي تعمل content داخل الشركة أو داخل الcommunity اللي موجودة جوّه الشركة، فده بيعلّي من فكرة الhiring بتاعهم أو بيقدروا يعيّنوا بشكل أسهل بكتير، لإن في ناس كتير أوي بتعرفهم وبيقدروا إن هم يقدّموا في الشركة ويلاقوا candidates ب skills قوية جدًا، لإن هم شركة معروفة وبتعمل content ولذيذة وحاجات كتير أوي، وكمان بتكون قريّبة من الclient لإن بيفهم مين الteam اللي شغّال، مين الناس اللي موجودة، إيه أحسن الcases اللي بتحصل، إزاي بيطلّعوا الcontent، إزاي بيعملوا الشغل، إيه الضغوطات اللي بتكون عليهم، إيه المشاكل اللي بتواجههم داخل الشركة. فدلوقتي بقى الموضوع ده زي الmirror، خلاص الناس بقت شايفة الموضوع أو الcommunity والclient كمان بقى شايف الشركة من جوّه، مش مجرّد هو بقى بيتعامل مع sales أو account manager أو حتى client أو website حتى بيشتري من خلاله، لأ بقى عارف مين الموظفين الموجودين جوّاه، بيحب ناس موجودة جوّاهم حتى بتعمل content بيظهروا في المحتوى بتاعهم، فده بيخلّي الناس ترتبط بشكل قوي جدًا مع الbusiness بتاعهم. فده محتوى بسيط مش بيقدّموا فيه 100% المنتجات بتاعتهم أو هم بيتكلّموا دايمًا عن المنتج بتاعهم أو الbusiness بتاعهم، لأ هم كمان بيعملوا community content وبيعملوا حاجات lifestyle وبيتكلّموا على الevents اللي بينزلوها وعلى المعارض اللي بيعملوها وعلى النجاحات وعلى الcertificates اللي بيدّوها للمتدربين اللي عندهم. بيفتحوا internship كتير جدًا جوّه الشركات، فده بيعزّز من فكرة الcommunity وبيقرّبوا للناس. ده محتوى وتوجُّه موجود بشكل كبير جدًا بقى له فترة طويلة، وطبعًا من رواده موجودين في مصر شركة زي Beezcake، طبعًا من أشهر الناس اللي بتعمل content ليه علاقة الم الcommunity بتاعهم والناس اللي موجودين، شركة advertising في الأول وفي الآخر. فدلوقتي تقدر إن أنت تبقى عارف مثلًا 90% من اللي شغالين من الشركة دول إن هم بيعملوا content، بس في ناس كتير جدًا تانيين موجودين behind scenes وهم مش موجودين ومش بيظهروا بشكل رئيسي، بس أنت في الأغلب شُفتهم في فيديو، لمحتهم في event وهكذا. فده بيعزّز من فكرة إن هم يجيبوا clients أكتر، يقدروا يعملوا content أكتر، يقدروا يقدّموا الشركة بتاعتهم بالvalue اللي هم بيقدّموه، لإنها شركة content أصلًا، فإحنا بنعمل content وبيحقق millions of views وهكذا من برامج مختلفة، فبيبقى عندهم sponsorship مختلفة، فده بيفرق بشكل كبير جدًا لشركات كتير أوي. فلو أنت عندك القدرة إن أنت تقدر تنفّذ ده إذا كان behind scenes أو الstory، تصوّر الjourney بتاعتك من بدأت فين لحد فين، كل ده تقدر إن أنت تعمل له documentation أو تصوّره بأيًا كان الشكل، تقدر إن أنت تعمل ده، تقدر إن أنت تطلع تتكلم مع جمهورك وتاخد asks بشكل تلقائي وبشكل كبير جدًا، بالذات على منصة زي تيك توك أو إنستجرام الengagement rate بتاعها بيكون عالي أوي، غير إن أنت بتبيع منتج وإن أنت بتتكلم على العروض وبتتكلم على الخصومات وبتتكلم على الفروع وكل الأشياء دي. فده content بيعزّز من السوشيال ميديا بتاعتك وبيفرق معاك على المدى الطويل. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل لي like وfollow واستنى الفيديوهات الجاية.